بسم الله. اليوم نعطيكم les segments, les pistons تاع Renault Master 3. حنا قاعدين نشريو في les pistons في ال Renault d'origine، نعاودو alésage، soit alésage bloc، ولا كان عاد طايح بزاف نديرو chemisage، chemiser bloc، surface، نظافة. نزيدو كون نصيبو نكراسيهم papier verre رطب بالزيت باش les chemises تاعنا يجيو رطب molles، ما يجيوش حرش، puisque les tourneurs راكا راهم يخدمو فيهم حرش، ما يكراسيوهمش. Glaçage مازال ما كانش عندنا لهنا في الجزائر مليح على ما اظن. و les segments، حنا نشريو les pistons Renault d'origine فارغين كيما راكم تشوفوها d'origine، و les segments نشريهم وحدهم في la marque SM. SM هي دركا شايعة عندنا وناجحة ما شاء الله، والركبة تاعها ماهيش كيف راح تكون، تلقى ال segment وفيها مكتوب SM ومن هي top، تكون في الواجهة تاع البيستون من فوق، soit segment تاع النار ولا تاع compression كيف كيف. ها كيف كيف تاع زيت، la plupart يكون ما فيهمش، كاينين اللي فيهم تاني كان مكتوبة SM top، ça dépend la marque تاع segment اللي تخدمو بيهم. ودرك من بعد ان شاء الله نعطيكم كيفاش كي نركبو les pistons باش نخلصو، ولا كي نوصلو للتركيب نعطيكم كيفية تركيب les segments، كيفاش تكون les degrés تاعهم، كيف يكونوا دايرين ما يخرج في الموتور ما يفورش وما ياكلش الزيت. بسم الله. إيه. هنا عندنا بالنسبة لل capteur تاع ال régime moteur تاع الماستر، ها هو وين يجي، ها هو هذا capteur حساس قيس دوران المحرك كيما راكم تشوفوا. شوفوا مع السنين اللي داخل هذاك راهم يدوروا، راهم ليك يقيس السنين، يقيس عدد اللفات تاع المحرك. هذا هو اللي يعطيك tachymètre، قدا الموتور قاعد يدور، قداه دوره دقيقة، le même temps يعطيك l'ordre d'allumage تاع les injecteurs. حنا لهنا débrayable رانا ركبنا débrayable يركب في اي جهه، ما عندوش ركبه نقولوا محدده، puisque capteur ما يخدمش فيه، يخدم هنا. كاين ال capteur اللي يخدم في ال volant moteur هنا تلقاه هنا، وكاين اللي يخدم هنا كيما هذا الماستر يخدم هنا. وكاينه حاجة ثاني باش ننتبهوا les guides يا جماعة، les guides، كاينين les guides كي تمسح ال bloc وال culasse يوليو طوال، ما تسيريكش ال culasse bien.